Assalamu alaikum. Bienvenue في هاد la nouvelle vidéo. J'espère راكم ملاح que راكم طالين في روحتكم وفي الناس اللي قراب عليكم. أنا c'est Anya. J'espère que vous avez aimé les vidéos اللي شفتهم avant. J'espère que شفتهم, que vous vous êtes abonnés, que vous avez liké les vidéos ou la disliké les vidéos اللي شفتهم من قبل. En tout cas, j'espère que ça vous a plu, que le contenu اللي راني ندير يعجبكم. Ou Inch'Allah, il y en aura d'autres dans le même thème, dans le même sens, le développement personnel et la santé de façon très très générale. En tout cas, اليوم أني حابة نهدر على un sujet اللي عنده علاقة مع الصحة ولكن عنده علاقة أكثر مع قانون الجذب et la psychologie et les neurosciences. D'accord. هذا le domaine plutôt هذا le sujet هو قانون الجذب. Mais ماشي قانون الجذب وبرك. قانون الجذب et les vibrations et la communication. كيفاش كي نتحاوروا مع une personne نقدروا نأثروا على هاد la personne. Bien sûr أنا كي نهدر على هاد السوجي ما رانيش رايحة نهدر عليه باش يستعمل بطريقة سلبية. Bien sûr أنا الهدف تاعي c'est que هاد la façon d'influencer les autres واللي كامل نعرفوها مي كيما يقولوا دي فوا ننساوها ولا ما نعرفوش à quel point تقدر تكون قوية وما نتلتهوش بهاد السوجي بزاف. مي bien sûr أنا نحكي عليه باش نطبقوه في الجهة الإيجابية تاع هاد لو سوجي. دونك قانون الجذب الناس كامل اللي يسانتيريس لهاد الشيء على بالهم باللي سي بلوس تخمي على حاجه بلوس هذيك الحاجه تجيك بلوس تخمي على حاجه سلبيه او ايجابيه. تخافي حاجه بزاف هذيك الحاجه تصرالك بزاف. تحبي حاجه بزاف هذيك الحاجه تخمي عليها دايما تقدر تجيك بلو فاسيلمون. قد ما ديري حاجه قد ما تزيدي ديريها. هذه طريقه عامه لوصف قانون الجذب. وقانون الجذب ماشي حاجة ما على باليش أنا سطحية ولا لا نوروسيانس لا بسيكولوجي التنمية البشرية لا فيلوزوفي التجارب تاع الشعوب كامل عندهم كتاب اللي لاحظوا كتبوا هدروا على قانون الجذب. ومم حنا في الدين تاعنا وفي الثقافة تاعنا نقولوا تفاءلوا شيئا تجدوه تفاءلوا خيرا تفاءلوا شيئا désolé donc تفاءلوا خيرا تجدوه c'est-à-dire que كي نتفائلوا حاجة تاع الخير نلقاوها. دونك هذه ماشي حاجة ما عندهاش منطق ولا ما عندهاش معنى au contraire سي حاجة اللي أنا personnellement نأمن بها بالبزاف. en tout cas pour moi l'univers اللي رانا عايشين فيه مديور من طاقة. هو بداته الطاقة كلش طاقة. الروح تاعنا طاقة. الدراهم اللي نستعملوهم طاقة. تقدر تكون طاقة تقويها وتكون سلبية. تقدر تكون طاقة وتقويها وتكون إيجابية. الكلام تاعنا طاقة. دايوغ حنا في الثقافه تاعنا لي زالجيريان نامنوا كمان بالعين بالحسد هادوما كامل طاقات برك طاقات سلبيه. داكوغ كلش طاقه كلش طاقه وكلش ينجذب ولا يتباعد كيما لي بلانيت كيما لي ساتيليت كيما كل حاجه عندها قابليه تنجذب من شيء اخر. لي موليكول لي زيليكترون كلش الكواكب. Donc, je voulais dire, pardon pour le bruit تاع le fond, que كلش طاقة وحنا بذاتنا الطاقة والتفكير تاعنا الطاقة. alors كيفاش هاد الطاقة اللي تقدر تكون سلبية ولا إيجابية تقدر تديريها في المصلحة تاعك كامل. لاحظتوا باللي كي تديروا رياضة توليوا تديروا الرياضة أكثر. مع الوقت تجيكم صعيبة بزاف. جو نسي با بيناتكم اللي كاين سورمون اللي يحبوا الرياضة مي كي بداو سورمون جاتهم صعيبة. مع الوقت قد ما تديري رياضة قد ما تحسي المنافع تاعها على لو مورال تاعك وقد ما تجيك سهلة باش تزيدي ديري رياضة. في هذه عندها علاقة مع قانون الجذب ومع التدريب. داكور. التغذية كيف قد ما
الإنسان يأكل قد ما يحب يزيد يأكل قد ما راهو قابل أكثر لأكل كمية أكبر من الأغذية. قد ما تتعاملي مع ناس ملاح، ناس اللي فيهم الخير، ناس اللي يجتهدوا في كامل الميادين ولا في ميدان معين، قد ما تشوفي بليك هادوك الناس عندهم أثر عليك وتولي تنجذبي لطريقة العيش تاعهم ونمط العيش تاعهم. دايوغ هادي معروفة مام عندنا كي نقولوا نجوزو 40 يوم مع كالكان نوليو من القوم تاعهم. دونك هادي تانيت معروفة عندنا. العكس كيف قد ما تكوني مع ناس ماشي ملاح بعيد شر، ولا قد ما تقدري تولي بالعقل تنجذبي لطريقة نمط العيش تاعهم تولي كيما هو. صافي با دير حنا انفلونسابل، نو سي فري كاين ناس عندهم شخصية قوية جد قوية لي يسون با انفلونسي، مي الى حد ما، الى درجة ما لي يسون با ماهمش عندهم اثر عليهم، مي الاثر يكون مع الوقت. هاد قانون الجذب ينطبق على كلش. الوغ كي تكوني حابه ديري حاجه وما كيش قادره ديريها، ايبا لازم تعرفي بلي اول خطوه هي الاصعب، ولازم تكثري من ديك الحاجه. قد ما تكثري قد ما تجيك اسهل. كاين بنات بون يطيبوا كل يوم مي تحب دير دي غاتو، مي ما عندهاش بالك الوقت، ما عندهاش لينيرجي، ما عندهاش. مي لو كان توالف طيب ريغوليرمون دي غاتو، خلينا من لي بلا لي دير ولا لي غاتو دو باز، هكا حبت دير دي غاتو هكا سوفيستيكي، ايبا قد ما دير مره ومن بعد جهه صعيبه، مي لازم تقربي لها، لازم تزيدي اون دوزيام فوا تخوازيام فوا، قد ما تعود تجيها حاجه اللي بريسك لازم ديرها باكبر سهوله، ما تستحقش من تفكر باش ديرها، تولي حاجه عاديه. نفس الشيء الخياطه، نفس الشيء العمل، اليامات الاولين تاع العمل، خلينا من العمل هذاك يكون قاسي ولا مضرب، كما يقولوا العمل هذاك ما يعجبكش ولا نو. جو بارل دان travail، ان بوست دو travail جديد. سوفون لي زومبلويي كيكونوا جدد يجيهم صعيب العمل هذاك، مي لو كان يقول في بالو نو هاد الايامات برك يفو كو جو travail، يفو كو جو مو لونس، اي بان تولي توالف، تولي تبان لها اسهل واسهل، باسكو مع الوقت تدربي تروحي تنوضي صباح وتولي في هذاك لو ريتم تديري هذيك لا ديستانس. نفس الشيء مع بوكو دو دومين. لا بريير كيف قد ما تديري الاذكار وتصلي وتولي تحب تقربي اكثر من الدين، وقد ما تبعدي اكثر. دونك الخطوه الاولى هي كو tu te forces تديري لي زيفور الجهد، ولا دير لي زيفور الجهد باش تدير الخطوه الاولى والثانيه والثالثه والاخرين كامل يجيو اسهل واسهل. هذا هو قانون الجذب، وهذا هو اللي يهضروا عليه لو بلوس، مي عنده بليزيور فاسيت، هذا بليزيور كوتي هذا قانون الجذب. مثلا كي تحبي حاجه بزاف وتخمي عليها تقدر تجيك. كاين الناس اللي يخموا بزاف على المال ويجيهم المال، كاين الناس اللي بعد شر يخموا بزاف على المرض حتى يمرضوا، كاين الناس اللي يخموا يحبوا الصحه ويقول لك نتفائل انا حنكون اون بون سونتي تو، اي بان الصحه اللي تجيه. قولوا لي شكون هذا اللي يحب المرض باش المرض يجيه؟ نو، هاد العبد ما حبش المرض، هاد الانسان حب ما يمرضش، ماشي كيما واحد حب يكون بصحه. دايوغ كاين كتب تهدر على قانون الجذب، كاين بزاف الكتب تهدر على قانون الجذب. لي ديرني اللي قريتهم سي كاين واحد الكتاب واسمه l'argent et la loi de l'attraction، ou كاين un autre ça s'appelle demander et vous recevez. كاين تاني rompre avec soi-même qui est un livre de Joe Dispenza je crois. هادوما لي plusieurs livres qui parlent de la loi de l'attraction، ماشي un livre ماشي deux، c'est vraiment plusieurs. je parle des livres de qualité، plusieurs livres de qualité اللي يهضروا على هادشي، مي يهضروا على الوجه اللي راني نهضر عليه دوكا. ابري في الكوتي استعمال قانون الجذب pour la communication، هذيك ما نكذبش سورمون كاين دي ليفر اللي يهضروا على هذا الشيء، مي سي كلكو شوز اللي انا بيرسونيلمون لاحظته، مازال ما قريتوش في كتب، مي لاحظته من تجارب تاعي شخصيه، وحاجه اللي عاونتني بزاف، حاجه بسيطه لكن عندها اثر كبير في التاثير في الغير. كي تهضري مع كلكان كيفاش تاثري في ديك لا بيرسون، وهذه ما عندها حتى علاقه مع الجزء الاول اللي يعني نهضر عليه تاع قانون الجذب، مي بلوتو مع لي فيبراسيون. فوالا دونك
كنا نقولوا بعد شر على لي زيكزامبل تاع لا مالادي كي واحد يخمم على لا سونتي ماذا به يكون سبورتيف اون بون سونتي تخمم على الصحه تاعها اي بون عندها بلوس دو شانس لو كور تاعها الخلايا تاع لو كور تاعها تكون ابت لهاد ليتا تاع لا فورم تاع لا بون سونتي. وعلاش واحد اللي يخاف المرض يقدر يجيه المرض الوغ كو ماهوش حاب المرض، راهو خايف المرض مي راهو حاب الصحه. قولوا لي الو نورمالمون تجيه الصحه. علاه نو باسكو ما راهوش يخمم. دايوغ في لو ليفر هذا لارجون ولا لوا د لاتراكسيون ما يهدرش على لارجون مي بلوس لا لوا د لاتراكسيون يهدر على الصحه وعلى المرض. على حساب لوتور يقولك كي تخممي على الصحه تجيك الصحه. الكور تاعك يوجد روحو باش يكون en bonne santé. كي تخمي باللي ما راكيش حابه المرض دونك راكي حابه الصحه، مي انتي ما كيش تخمي راني حابه الصحه، راكي تخمي ما رانيش حابه المرض. لونيفير احنا كلش بالمكتوب نامنوا بربي سبحانه، مي انا حابه نقول باغلا الطاقه اللي ديريها في المورال تاعك، كيفاش راكي تاثري بالتخمام تاعك على الجسم تاعك، باسكو كاين علاقه بين الافكار تاعك والجسم تاعك. داكور الوغ كي تخممي ما رانيش حابه ولا ما رانيش حاب المرض، الجسم تاعك والعقل تاعك والخلايا تاعك ما يسمعوش ما رانيش حابه، يسمعوا المرض. علاش؟ باسكو التركيز تاعك راهو في الحاجه اللي تخوفك اللي هي المرض. انا شفت كل يوم ماما الله يرحمها كانت تقولنا، قلت لكم هي كتاب تاع التنميه البشريه بلا ما قراتهم لا يبارك وربي يدخلها الجنه. كانت تقول لي انساي المرض ينساك، و سي فري. ما لازمش الانسان بون مش بارل با دي مالادي تري غراف اللي عندهم علاقات اورغانيك، راني نهضر الكثره على الامراض اللي عندها علاقه مع لو بسيشيك، الامراض اللي يجيو من لا سوماتيزاسيون كيما لي هيبرتنسيون ارتيريال. En tout cas, la majorité des causes d'hypertension artérielle, l'hypertension artérielle, pas les hyper. Donc, la majorité تاع الأسباب تاع ضغط الدم، تاع مرض السكري، mais qui ما يكونش جينيتيك، كي يكون جاي un problème d'anxiété, de stress, de choc, l'anxiété، القلق، الاكتئاب، يقدر يكون l'ulcère. داكور لولسير تاع المعده، يقدر يكون امراض كيما لا ريكتوكوليت هيموراجيك كيما تكونش دوريجين جينيتيك، يقدر يكون لي زاديكسيون كيما لي دروغ، كيما يقدر يكون لانوركسي، تقدر تكون لا بوليمي، تقدر تكون لي مالادي تاع لا بو، ليكزيما، لي زالرجي، le psoriasis, beaucoup de maladies تاع le stress. بعد شر لي كونسير اون بون بارتي تاع الامراض تاع السرطان يجيو من القلق. الوغ وي كاين امراض اللي حنا مالوغوزمون الاسباب تاعها بالتخمام تاعنا. اللي يخاف السرطان ما راهوش يقول يخاف المرض معين ولا ضغط ولا سكري ولا اي مرض، ولا اللي يخمم على ضعف الصحه لو كور تاعو الخلايا تاعو الطاقه تاع لونيفير ما رايش حتخمم هذا راهو حاب الصحه، رايحه تحكم ليدي، رايحه تلحقها ليدي تاع راني خايفه المرض. والتركيز يكون على لو مو مرض، التركيز يكون على لو مو نيجاتيف، باسكو هو اللي ياثر، اللي يدي بنا للخوف. داكور الوغ انساو المرض، الفو بونسي بوزيتيف. ما لازمش تخمي مانيش حابه نمرض، مي راني حابه نكون بصحه. ونفس الشيء ينطبق على كلش. ما رانيش حابه نخسر ليكزامان، نو. كي تقولي مانيش حابه نخسر ليكزامان، ليسبري تاعك، لا موتيفاسيون تاعك، الطاقه تاعك، الاتجاه اللي يديه العقل تاعك راهو رايح يروح فيغ نخسر ليكزامان، مانيش حابه نخسر ليكزامان. التركيز تاعك يروح على الكلمه اللي تخوفك لو بلوس اللي هي نخسر. الوغ نو، لازم تركزي على اني رايحه نربح ليكزامان، وهكذاك العقل ديالك. مي لازم تامني، لازم تحسي بوش راكي لازم تركزي. سي ان بو دو لا ميديتاسيون، لازم سي دو لا فيزواليزاسيون، سي لازم تحسي. سي دي زافيرماسيون، حنا نقولوا لي زافيرماسيون هادوما هضروا عليهم بزاف في كتب التنميه البشريه.
اللي حنا نسميوهم تو سامبلومون الأذكار، كي حنا نقولوا بسم الله، كي نقولوا الحمد لله، كي نقولوا ما شاء الله، كي نقولوا الله يبارك، كي نقولوا هادوما كامل عندهم طاقة وتأثير، كي نقولوهم ريغوليرمون تأثير إيجابي. إبا كيف كي تخمي على راني حابة ننجح في ليكزامان وتحسي بداك النجاح، ماشي تقولي راني حابة ننجح وانتي لداخل راكي تخمي على الخسارة، نو، لازم تحسي بالنجاح من قبل ما يجي باش تجبدي النجاح. كيف باش تنجح العلاقات تاعك مع الناس، كيف ولا العائلة تاعك، ولا باش ت غوماركيتي كي تهلاي في روحك تولي تتهلاي في روحك بطريقة أسهل. كل حاجة تجبد حاجة. دونك الفو تديروا العقل ديالكم ديريكتومون على الهدف من الواجهة الإيجابية تاع الهدف، وماشي الخوف من عدم تحقيق الهدف. داكوغ، هذه هي ليدي اللي راني حابة نقولها. ابخي دوكا رايحين نلحقوا على لا دوزيام بارتي تاع قانون الجذب، اللي هي اللي قلت لكم جو لي اوبسيرفي. دوكا سورمون كاين دي ليفر كي اون بارل، مي جون بارل اوسي دون مون ليفر، وهذه جو لي moi même اوبسيرفي بالإكسبيريونس. داكوغ، سي كو كي تهدري مع اون بيرسون، كي تهدري مع انسان، اي انسان كان، راكي رايحه تبعتي دي فيبراسيون، راكي حتبعتي طاقه. باغ اكزومبل نعطي امثله باسكو مانيش عارفه كيفاش نلحق هذه الفكره غير بالامثله. بيان سور كاين الناس اللي هاد الامثله ما حش يساعدوهم باسكو من بكري هما واثقين من نفسهم، مي يعني نهدر هاد لي فيديو راه مديورين للناس اللي تستحق هاد النصائح، اللي راهو ديجا عنده هاد مطبق هاد الشيء من بكري. بصحتك سي تري بيان، و شارك الناس اللي حولك بهاد الافكار الايجابيه. دونك قلنا كي تهدري مع كلكان، نعطي ان اكزامبل، راكي حتهدري مع كلكان اللي ماشي مولفه تهدري معاه، ولا انسانه ماشي مولفه تهدري معاها، و راكي حشمانه، و باغ اكزومبل تقدر تكون اون بروف، تقدر تكون نيمبورت كي، با اون بروف، اون فا دير اون ريسبونسابل، كلكان كي فا اون بيرسون اللي حت ريكروتيك، ولا لو فيونسي، ولا لو فيتور فيونسي، ولا جو سي با انايا، ولا نيمبورت كيل بيرسون اللي راكي حشمانه باش تهدري معاها. انتي حتكوني تري جونتي، راكي حتكوني تري جونتي باسكو راكي تيميد، باسكو ماكيش واثقه من نفسك. داكوغ، دونك في راسك راكي حتقولي يفوك نمد اون بون ايماج لهاد لا بيرسون، دونك راكي حتكوني جونتي. كاين ناس عندهم اون انتيليجونس تاع العواطف اللي رايحين كي انتي تخممي هكذاك، اسكو على بالك بلي التخمام تاعك راه رايح يتحول الى طاقه. كيفاش هاد الطاقه؟ كاين دي زونيفرسيتي اللي يعلموا à l'étranger، يعلموا les étudiants، يعلموهم leur futur métier يولوا بروفايلر، يعلموهم كيفاش ان regard يعرفوا اسكو هذا يكتب ولا لا. الابتسامه على حسب كيفاش تكون. داير كاين واحد لا سيري تهدر على هذا الشيء، تعرفوها سورمون، لاي تومي، واحده من بليزيور. كاين ميم اون اوتر نسيت اسمها، ذا مونتاليست جو كرو. اي هادوما يعلموهم كيفاش ضحكه، ابتسامه، يعرف اسك راك حزين، زعفان، اسك عندك نوايا مليحه ماشي مليحه. ان روغار يعرفوا، لو سورسيل تاعك كيفاش تحركيه يعرفوا. اماك تكوني دايره بوتوكس في الفيزاج تاعك حيعرفوا واش راكي تخمي. داكور. اي دونك سي اون سيونس، هذا علم يقريوه في الجامعات، هذا ماشي هكذا برك هذا رانا نهضروا برك. داكور. الوغ انتي كي تخمي حاجه، الجسم تاعك كيما واش كنت نحكي من قبل على الامراض بعد شر. دونك الجسم تاعك راهو رايح يطبق واش راكي تخمي. راكي خايفه، وراكي خايفه ما تعجبش لديك لا بيرسون، راكي تقولي وبالك ما حاش نكون نهضر بيان، نهضر على لي جون تيميدا، خلينا لي جون واثقين نفسهم. اي بان لو كور تاعك راهو رايح يكسبريمي، il va exprimer، راهو رايح désolé je parle arabe بصح كاين j'ai tendance نخلط بين لي دو لونغ، على بها دي فوا نيزيتي باش نهضر باسكو نسي نخير نسي نركز على لغه وحده. بريف،
قلت لكم بلي لو كور تاعك لو فيزاج تاعك لو طون تاع لا فوا تاعك الصوت تاعك لو ريتم تاع لا فوا تاعك راهو رايح ينطبق على الفكره اللي هي في راسك من قبل ما تهدري. الو راك حتهدري حشمانه ولا بزاف جونتي، الا كانت هاد الانسان اللي راك تهدري معاه عنده اون انتيليجونس تاع العواطف تاعو يخمم افيك انتيليجونس ويحس افيك انتيليجونس، راهو رايح يفهم باللي راكي تبعتي الطاقه تاع لا جونتيس، راكي تبعتي الطاقه تاع لا تيميديتي. مي كاين ناس مالوغوزمون اي سون با تري انتيليجون في العواطف تاعهم وما عندهمش فوالا هاد الانتيليجونس. واش رايحين يخلطوا بين الطاقه تاع لا جونتيس والطاقه تاع الضعف والطاقه تاع الضمير اللي يأنب. داكوغ ما حينش تلحقهم لا فاسون دو بارلي تاعك لو طون دو لا فوا تاعك لي ميميك اللي راكي ديري بالفيزاج تاعك يولو الطاقه، وما راهيش رايحه تلحقهم الطاقه شوفي ولا شوف راني جونتي راني تيميد ولا راني راح تلحقهم انا ضميري يؤنبني، انا كاش ما درت، انا راني نافق، انا راني هكا مانيبيولي. هاوش يلحقهم. كيفاش يرجعوا عليك هاد الناس؟ يرجعوا عليك بالتكبر، يرجعوا عليك يحقروك، وهذه كاينه بزاف بزاف في بلادنا وماشي غير في بلادنا. كي تكوني مانيش نقول لكم نو سويي با جونتي اتونسيون نو ما جامي، مي راني نقول خمموا من قبل ما تهضروا مع اون بيرسون باسكو هاد لا بيرسون راح تتكبر عليك. اسكو فو لافي ريماركي اسكو فو لافي ريماركي في التعامل تاعكم مع الناس؟ صرات لي وين دخلت بزاف جونتي تيميد هدرت مع اون في في الخدمه تاعها فوالا رحت بوغ ان سيرفيس لا فاصون كيفاش استقبلتني سا مافي شوكي الوغ كان جو فولي اتر جونتي باسكو ما نعرفش لا بيرسون. تري فيت جاتني فكره dans ma tête اللي هي انا je suis une personne importante، انا نستاهل الانسان يحترمني، وكيما نحترم الناس لازم لي نهدر معاه يحترمني. هذه خممتها قلتها في بالي وحسيت بها وكملت نهدر. لو طون دو لا فوا تاعي تبدل، لو فيزاج تاعي تبدل. كي نقول لكم اون ديري عطيت لها اون جيفل سي فري، كيفاش il y a eu un virage تاع لا بيرسون qui est devenue très très respectueuse. هادو تاني أمثلة وأمثلة عند جداتنا على هاد واش راني نهدر. داكوغ مي ما رانيش نقول سويي ميشون باسكو لو كان تهدروا بطريقه تاع انا بزاف واثقه من نفسي وانا خير من الناس وانا هذه الطاقه تلحق لا بيرسون اللي راكم تهدروا معاها كم طاقه تاع تكبر ورايحه تزيد تكبر اكثر. لازم الانسان يخمم باللي راهو محترم وراهو حيحترم الانسان اللي هو معاه ولازم يرجع له الكلام باحترام. كي تخمي هكا كي تحسي روحك هكذا، هذا النصيحه غير للناس تيميد قلتها في الديبي، الناس اللي ماشي تيميد سا سا ريان راكم ديجا لاباس عليكم. دونك كي تحسي هكذا وتهدري تجيك الثقه في نفسك وتبعتي الطاقه ني تاع تكبر ني تاع ميشونستي ني تاع جونتياس اكستريم اللي البعض مالوغوزمون يفهمها تنوفيق، يفهمها ضميري انبك باسكو ما تستاهليش، راكي تقولي انا ما نستاهلش على بها راني هكذا نهدر ماشي واثقه من نفسي نو. اي دونك لا فيبراسيون دو لا فوا كلش ياثر، كلش طاقه نبعتوها وعلى حسب الطاقه اللي تبعتيها مع لا بيرسون في الهدره تاعك في لو سون دو لا فوا تاعك في لو ريغار تاعك. حبيتي تبعتي دو لا توندريس خمي بلي كتشي اون بيرسون توندر، حبيتي تبعتي الا حبيتي توري لكالكان بلي كتشي اون كولير ماشي مليح مي بون باللي كغلطوا في حقك tu dois le sentir. كي تحسي بديك الحاجه راكي رايحه تبينيها اكثر من اختيار الكلمات اللي تقوليهم. فوالا هذه عندها دخل مع قانون الجذب و سي دي فيبراسيون كلش طاقه كلش قانون جذب حول اللي هو داير علينا. اي دونك يفو اتر بلوز انتيليجون كي يهضروا معنا الناس نفهموا واش راهم حابين يقولوا اترافير لي مو مي اترافير اوسي العواطف.
اي الاهداف تاعنا il faut pas que نركزوا على واش ما راناش حابين ولا واش رانا خايفين ولا واش رانا حابين نتفاداو. لازم نركزوا على واش رانا حابين نلحقوا اي نون با على واش رانا حابين نتفاداو. بون كنت حابه ندير اون ليست تاع لي ليفر اللي يتكلموا على هذا الشيء، مي كيما قلت لكم كاين البعض برك اللي قريت انا اللي هما رومبر افيك سوا ميم دو جوي ديسبنزا. Il y a l'argent et la loi de l'attraction. L'argent et la loi de l'attraction يهدر plus على la loi de l'attraction mais على قانون الجذب، لكن يتكلم تاني شويه على les vibrations ويتكلم على la santé والمال. يقول لك à quel point لازم تخمي بلي المال ما ينبكش الضمير تاعك اللي تحبي المال، باسكو المال طاقه وماهوش طاقه سلبيه فورسيمون، يقدر يكون طاقه ايجابيه اللي ديري بها الخير. دونك لازم تخمي، ما لازمش تخمي بلي راني فقيره نبقى فقيره وعندي مشاكل، والمشاكل اللي يخمم هكا يبقى في المشاكل ويبقى فقير. لازم تخمي بلي هاد الارض معمره بالخيارات و il suffit برك تديري في بالك باللي زواوش وحيوانات راهم برا ما عندهم ني خدمه ني غيان جوتو يلقاو الرزق، الوغ انت تاني حتلقاي الرزق تاعك. بون بلا ما نقول لكم بلي هذه كاينه ديجا في الثقافه تاعنا وكاينه ديجا في الدين تاعنا. سي ان ليفر كوميم انتريسون باسكو يلحق لك بلوس الفكره هذه. Mais voilà, il y a plusieurs livres qui parlent de ça. T'as Joe Dispenza, c'est plus le côté scientifique, plus يهدر على les neurosciences, ou c'est un peu plus scientifique على le premier livre. Voilà. Ou je ferai une vidéo على الصحة الصحة الاقتصادية المالية الميزانية، باسكو عندها علاقة مع notre bien-être. و les vidéos اللي نديرهم كيما قلت لكم عندهم علاقة مع الصحة et التنمية البشرية و تطوير الذات، donc le bien-être en général. Voilà, j'espère que عجبكم le sujet تاع اليوم et que vous allez vous abonner. تهلاو في رواحتكم في الناس العزاز عليكم. بقى على خير.